Les fans ديالي، la famille، خاوتي، كاع الناس اللي يحبونا واللي يسمعونا ويتبعونا، صباح الخير عليكم. ان شاء الله يكون نهار مربوح عليكم كاع كيما راكم. Big dédicace كاع خاوتنا راهم يشوفوا في هذا ال live، خاوتي كاع اللي يسمعوني 48 ولاية، ناس تونس، ناس المغرب، ناس ليبيا، ناس الغربة. Bien sûr ربي يطلق سراح جميع مسجون، وربي يكون مع خاوتنا الحراقة، والله يرحم جميع واحد مات، الله يرحم جميع الحراقة، وربي يوفق خاوتي كاع اللي لحقوا اللي راهم تماك، نقول لهم ربي يوفقكم ان شاء الله. خوتنا العزاز، غدوه ان شاء الله باذن الله يخرج جديد ديالي مع كافون، dédicace خونا كافون، dédicace الناس تونس العزاز الغاليين. غدوه جديد مع خويا كافون ف la chaîne officielle تاع كافون، كونوا بقوة، max de partage، نسحقكم كاع تدخلوا la chaîne تاع كافون تابونيو، parce que تسمعوا حاجة.